إليكم إلينا. المشردون في المنافي، الخائبون على عتبات الحرية، الخارجون من حصار الأرض إلى حصار الأرواح، المكبلون بأصفاد الغربة، المتلظون بأتون الفقد ورحيل الأحبة، الجالسون حول الموائد مع الكراسي الفارغة، المنطفئون أملا بعودة قطع حبلها السري، شهادة وفاة أو صورة تناقلتها وسائل الإعلام، المرممون بقايا أنفاسهم ونفوسهم كل صباح وهم يرددون: يا جبل البعيد خلفك حبايب بتموج مثل العيد وهمك متعبنا. المغمضون عيونهم على صور ملونة حولتها سحائب عيونهم إلى الأبيض والأسود، المعانقون وسائدهم المبلول كل مساء، الضابطون عيار الملح فوق الجرح كل صباح، العاملون والمستمرون بالعمل رغم كل من يقول لهم لا أمل، الأحياء رغم الموت، الأموات رغم الحياة، المطبطبون على جراح غيرهم بأيد نازفة وقلوب نازفة، البالعون أقراص الخيبة أمام حروف المستقبل، المتظاهرون بالشبع والكفاف رغم بطونهم الخاوية وأجسادهم العارية، الضيقة خيامهم عن الفرح، المعلقة بقايا عيونهم بما وراء القضبان، الناسون أسماءهم بين الأرقام، الحالمون بحقوقهم، اللاعنون حكامهم، المهرولون وراء لقمة العيش وخلف فتات الأحلام، المخدوعون بماضيهم، اللاعنون حاضرهم، المفتقدون معنى المستقبل، المنتظرون ترميم بكارة الأمة، المعتزون ببطولات لم يصنعوها، الخائفون من التفكير، المحنطون بأكفان النصوص، المعلقون بأستار الأجداد، المتصالحون زورا مع الذات، المنهزمون وراء المرآة، المتصالحون زورا مع الذات، المنهزمون أمام المرآة، المشترون مخدرات الكلام والأحلام بأبخس الأثمان، المؤمنون أن الله محبة رغم كل من صبغ أحكامه بالسواد، إليكم إلينا إلى كل من ظل يتمسك بآخر قطرة أمل وآخر نفحة حياة على هذه الأرض ما يستحق الحياة.